انا الام ديال وسيم الطيبي، نسكن في وجده، حي النجد، رقم الدار 550. انا كنطالب بالحق ديال الابن ديالي اللي ضربوه. طالبت انا بولدي يمشي يتعالج كما تعالج الابن ديالي ديال انس. ما في حالتيش حتى انايا ما عنديش باش نعالج ولدي، الاب ديالو مريض وانايا ما خداماش، جالسة غير في الدار ربة بيت. ولدي كان مرمي في الفرابي، نهار هو مرمي في الفرابي كيقولوا لنا ما عنده حتى شي حاجة. البارح كنتفاجئ باللي هزوه في l'ambulance وجابوه، قالوا لنا على اساس غادي يدير راديو. من جينا دخلوا الانعاش. دابا هاد الصباح قال لك عنده كسور على الذات دياله، كسور في الصدر، في الضلوع دياله، عبر الراس ديالو، الريه ديالو مضره. وكيقول لك الطبيب دابا ديال العظام حتى نتصلوا بالطبيب ديال العظام عاد يرد علينا باش نشخصوا الحالة ديالو. واش انا كنتسنى في ولدي حتى تسوء الحالة ديالو عاد باش يتعالج؟ ما يمكنش. حتى انا باغا ولدي يتعالج في احسن سبيطار كيما ديتو ولدي انس، حتى هو الله يشافيه والله يعفو عليه والله يعطي لعائلته الصبر. حتى انا كنبغي ولدي حقه يبان، حق ديال ولدي يبان. انما ولدي ضربو عمدا، ماشي accident عادية. عندي فيديوهات، عندي الوثائق، عندي كل حاجة كتثبت هذا الشيء. ولدي كان خارج من الخدمة ديالو، ما كانش داير مظاهره. ونفرض ولدي كان مع صحاب مظاهره، ما كانوش هازين السلاح ولا هازين القنبول، كانوا يطالبوا بالحق ديالهم. واش اللي طالب بحقه غادي يموت؟ ما يمكنش. رحنا في بلاد الاسلام، بلاد الحق والقانون. ولدي كان خارج من الخدمة، هذيك هي الطريق ديالو، كان خارج من الخدمة، راه ضربوه. من ضربوه راه ضربوه على التريطوار الفوق، راه الفيديو باين، كلشي باين، ضربوه عمدا. ومين ضربوه المشكل ماشي من ضربوه هزوه، ضربوه فاتوا عليه ب estafette وخلاوه تما مرمي بحال مرمي شي حيوان، حيوان مرمي، هازينو الدراري في la moto. هذه هي بلاد الحق والقانون؟ بحال راني شي حشرة؟ ما يمكنش. انا باغي حق ولدي يبان وما نسمحش في حقي. بغيت ولدي يتعالج، بغيت ولدي يدخلوا كاع اللي كيعرفوني واللي سمع هذا الفيديو، اللي سمع هذا ال live يتدخل. الحالة ديالو عنده الهرس، قلت لك، في الضلوع ديالو، في الصدر ديالو، الرئة ديالو مضره، جميع الذات ديالو مضره، hémorragie في الريه. باغا الحق. الكرس هان هنايا مهرس، في الكتف ديالو مهرس، الراس ديالو هنا مضروب. يعني باغا انا ولدي يتعالج، انا باغا الحق، باغا حق ولدي يبان. هو اللي كيخدم عليا، هو نجار، كان خارج من الخدمة ديالو، ولدي كيدير النجاره. انا راه خولي كبير بعدا توفى لي بهذه القضية هذه، ما باغاش نخسر الثاني.